بزاف ديال الناس كيبغيو يكونوا واعرين ولكن ما كيبغوش المشاكل. ما يمكنش. الوعوريه كيجيو مع المشاكل، كيجيو مع خصك تلتزم، كيجيو مع شلا مشاكل. باغي تلعب كبير، المشاكل. والاكثريه الناس كتهرب من المشاكل، وهادشي علاش ما كيديروا والو في حياتهم. يعني المعاوده هي اللي كتصنع كلشي. شتي داك الواعر اللي كيبان لك شي واحد عنده شي muscles كبار ومشاش la salle مرة واحده، تيبان لك شي لاعب تنس واعر ما ترينا ما لعبش التنس مرة واحده، تيبان لك شي واحد تيدير reskin مزيان ما ريسكيناش application واحده، كيبان لك شي programmeur واعر ما كتبش ligne واحد في حياته. اي حاجة كتجي من المعاوده، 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 المعاوده. بزاف ديال الاخوان كيصيفطوا لي هذا السؤال: خويا سيمو، جربت ال reskin ما خدامش، وجربت Shopify ما خدامش، وجبت الامازون حتى هو جربته ما خدامش، ودزت جربت ال AdSense ما خدامش. غنجاوب: fuck you. عمرك في حياتك سمعتي شي واحد مشى قال لك مشيت لكليه الطب جربتها ما خداماش، ومن وراها مشيت لكليه الهندسة جربتها ما خداماش، ومن وراها قلبتها électrotechnique، l'ingénieur في l'électrotechnique وجربتها وما خداماش؟ لا، ما يمكنش. جربتها ما خداماش، جلستي قريتي فيها 7 سنين؟ لا. وبالتالي ما قريتيش فيها 7 سنين ولا سقطتي في العام الاول ولا الثاني وما كملتيش، فين كاين المشكل؟ كاين فيك انت. نفس القضية على داك الشيء الاخر حتى هو، ال reskin ولا امازون. دابا اش هاد الفكرة هذا ديال انا جربته ما خدامش؟ زعما المشكل كاين في Shopify ولا كاين في امازون ولا كاين في AdSense؟ المشكل فيك انت. العاود ما كتقبلش المشكل فيك انت، ما كيبقى ما يتصلح، لان في الاخر خاص تصلح انت، والمشكل باقي عندك انت، وخاص تصلح شي حاجة عندك. راه قلتيها وقلتي كلشي، جربت AdSense وجربت امازون، هاك هي كتجرب. راه شي واحد داز التقهوه وتزاد مع الطريق، راه ما جلستيش خدمتي. بحال شي واحد قال اجي نحفر بير ويحفر 2 متر ومشى في حاله، ما توصلش للماسه، ما توصلش للفلوس. OK، عرفتي AdSense خدام، عرفتي امازون خدام، عرفتي ال viral خدام، عرفتي المهم شي مجال اللي انت كترتاح ليه، راه ما غاديش تجربو. خاص تريح وتونكاجا وتبقى تخدم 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 وتجرب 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 وتزيد تقلب فين كاين المشكل وتزيد تجرب، تزيد تتعلم في ذاك المجال. ولا عندك شي مشكل تتقلب في الانترنت، في جوجل، كتجوجلي مزيان، وممكن تمشي تسول في شي forum، تمشي تسول تمايا ومنها يجاوبوك، تشد تطبق داك الشيء. باغي تتعلم داك المجال، عطا الله الفيديوهات. باغي تتعلم ال reskin، كاين شلا فيديوهات في Udemy وكاين شلا فيديوهات ملوحين على يوتيوب، دابا ولاو حتى بالدارجه. باغي تتعلم Shopify، راه كاينين حتى بالدارجه. باغي تتعلم selling في امازون، راه كاينين الفيديوهات، عطاهم الله في Udemy، فهمتي؟ عطا الله المعلومه. دابا المشكلة حنا تنعيشوا في هذا الزمن، المعلومة ولات موجودة ولكن ما كاينش اللي يخدم، كلشي باغي ساهله ساهل. اخويا سيمو، واش كاينه شي حاجة ساهله نربح منها؟ fuck you، واش لقيتها حتى انايا؟ السطر الخدمة الخدمة الخدمه، ولا كان بالك انا مسافر ومرتاح، راه كاينه واحد ال team من ورايا واكله الدق واكله العصا واكله هزاش لا مشاكل وش لا مسؤولية كاينه من ورايا. واش هاد المنطقة ديال السهله؟ ما عمر الرجال كانوا كيقلبوا على السهله. قلب اصاحبي، تقاتلوا. زيدون نكون كنتي شارف عمرك 60 عام ولا 50 عام، تقول لي خويا السي مش عايز ساهل، نقول الله يحسن العوان. وباقي صغير اصاحبي، باقي صغير، تقاتل اصاحبي، تقاتل. الا ما تقاتلش دابا امتى غادي تقاتل؟ هو راه ما كنجربوش، حنا كنخدمو. ولا تجي تونكاجيتي في شي مجال، خليك فيه عام و je suis sûr غادي توصل. ويوميا يوميا يوميا، كيما الا بغيتي تمشي في ال musculation بعيد، يوميا يوميا يوميا. جيتي قلتي الا جربت ال musculation، مشيت la salle ضربت شي سيريات وزدت، bien sûr ما تبانش فيك ال résultat. كادي دير لها هاد الحماقة هذا ديال انت جيتي جربتي ال musculation. يوميا وكل نهار، وماشي مرة في السيمانة وماشي مرة في الشهر، يوميا. كاين شي طريقه باش توصل لبنادم ال message من غير تصب؟